تقبلوا اغبياء تفدليك مع زين العابدين. اعصابك زين، اعصابك عايشك. ميرسي عايش، merci merci. عدي له prime امان، عدي له prime. يلا. مرحبا بكم في اغبياء تفدليك. هاي. الفقرة تحكي على العباد اللي تفدليكها ماست وما تعرفش تفدلك. مش قلت لك ما نحكيوش على الزملاء يا خويا؟ انا ما قلتش السيدة قبيلة. c'est vrai هي. مرحبا بك نور. عايشك. مرحبا بك سي رضا. beaucoup، تحية سي لاكبر زين كواش في فرنسا. تحية للصادق الكوشة بيدا نتاع فرنسا. تحية للكوشه. الكوشة بيدا الصادق على الواس. يا اخي ما تعبتوش. يلا. الفيديو الاول يجينا من دولة شقيقه، من اليمن. عاملين مرمى في اليمن، مرميجي يخدم على روحه يمني، جاه مرميجي ما يحبش يخدم على روحه يمني هو زاده، وفدلك معاه تفدليك ماسطه، وحصل من لم يكن في الحسبان يا فوزي. لا. نشوفوا تفدليك الماست. ريتو فوزي، ريتو وحلاه. فما رجل الثلج، هذا رجل السيمان خويا وحده، وهو تفدليك الماست هذايا راهو. الله الله، تفدليك الماست هذايا راهو مش مخموخ. الله، تفدليك الماست لا. اسمع، حتى انا لحظة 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 الله، حتى انا ما فهمتيش. لحظة لحظه، stop stop كهو. شكون اللي عملها الحكاية هذه؟ stop. شكون الماست هذا؟ باهي c'est bon هاي. الفيديو الثاني. مريم تحب تمشي تشرب؟ Non, non, ça va, ça va. مريم tu vas bien؟ Bien, ça va. الفيديو الثاني جينا من امريكا. مريم، واحد امريكاني يتمشى هو صاحبته في البلفيدير نتاع امريكا، ما لقوش تمساح باش يقتلوه، يا اخي فدلك معاه تفدلك ماسطه على الاخر. نشوفوا الامريكاني والمساطه. If you got work boots on, babe, go do some gardening. ريت مسطو، ريت نقيبوه هكا، تحسها مش صاحبته، تحس يدور بطرف بو 10 وصدم عليه حاكم طيش وقاطع. كي شفت الفيديو قعر. قعر هذا، ما ريتها كيف طاحت على ال gazon، يراني gazon. الفيديو الثالث كيف كيف من امريكا. مريم، طفله اخرى محلاها كملت الدوش نتاعها وجواب باهي باش تمشي تصل هي وراجلها، يا اخي راجلها تمص موسيقى خايبة وفدك تفدليك ماسطه، وحصل من لم يكن في الحسبان يا فوزي وصايب الورق. نعم. نشوفوا الامريكان. Oh my God. فوزي مخرج، قول له يعاودها، فوزي ما شافهاش. لا لا لا، c'est bon هذا حط الفرينة في السشوار. حط الفرينة في السشوار. مرأة وجهها انظف الوطنية اثنين يعملها في الفرينة في وجهها. يا رسول الله. الفيديو الرابع من دولة شقيقه. بلادها. full HD. الفيديو الرابع من دولة شقيقه، واحد يفدلك هو وابوه. تفدليك الماست مع البو ما يجيش فوزي. بوه يتفرج في التولزه، يتفرج يشوف لي حل نتاع الامارات، وهو عمل حاجة وحصل ما لم يكن في الحسبان. نشوفوا السيد. ريتو تفجع اكثر من مريم. لا ومتربي محلاه، تفجع ورجع قعد عادي ما فما حتى قلق. كان جا تونسي راه وكل هو وشيك الكل. فيديو الاخر جينا من امريكا، الاخر من امريكا، توضيح صغير. الفيديو نتاع واحد يتفرج قدام ال PC، عرفت لما تطلع لك في ال PC تفجعك هذيك؟ هي ذي العادي لهنا، اما بعديك حصل ما لم يكن في الحسبان فوزي. ما قلنا لا. نعم رائع، انت رائع يا صديقي. هو يتفرج في الرعب الفوق، فما واحد حب يفدلك عليه باش يلزم يفهموه الفيديو قبل. أي. نشوفوا السيد. شد الربع يا معلم. باش تفهموا ردة فعله، هو يتفرج فك الرعب في ال ordinateur كي هو مسو. يسخايد خرج له من ال ordinateur. شعوب متقدمة هذه. كانه مازال يجري هو، راه من امريكا خط المكسيك على ساقيه. هذه شعوب متقدمه. هذا الربع. حقهم ينحوهم نجمه. هو السؤال المطروح، هو ضربه بفيوزه داخل الاخر عليه هارب، قلت له الراجل جاي فدلك، هذا هي جاي تزعب الاخر حصل كبت عليه بفيوزه صرفه مشى فيها. جرب العب طيشو فوجيك اللي تو نرعش. ليه بالحق تصفيقه كبيرة على زين عبد المشكور.